معليش إذا اليوم أخذنا الحكي لمطرح ما بيغفى البكي، معليش إذا فتحنا بواب الدمع تتفلت الآهات. بيستاهل ياسين بقوش نتفة حزن قبل ما نسكر دفتر الأحلام. شوية أسى من هون للشام. ياسينو لعب دوره الحلو، مات، قتل بسيارة قالوا بسوريا إنها اصطدمت بصاروخ RPG أخطأ طريقه. بدل ما يروح جنوبا صوب فلسطين كوع طلوع مثل كأنه السهم صاب طير الحمام. ياسينو كان عم بيوزع خبز على الأطفال لما انزعج منه سواد الأبد. قبل سنتين ياسين بقوش كان بالحبس، قالوا له جوات السجن مش رح تقدر تمثل، جوات السجن عنا أحسن من حمام الهنا. لما طلع الضوء قال الوطن غالي، قتل، فتح عتمة خياله وفات. هذا رأيي، فكر فيها.